إلى مهاجمة المغرب كان بالأحرى أنها تقدم تقارير وتجيب لنا مجاهدين وتجيب لنا كتب، بحال مثلا لسي عمر كافي، لسي طاهر زبيري، وحتى مؤلفات يعني خارجين، يعني بور ان بارسيل دو غلوار ولا بور لو باتاي ديال الفرنسيين، وحتى الاجانب كالانجليزي او كالمؤلف اليوغوسلافي الذي كان حاضرا ايام الثوره في الجزائر، انهم يعطونا الثوره الحقيقيه حتى يصبح لدى المواطن الجزائري قناعه بذلك الكلام الذي يتبناه. اما حينما تاتي لمناقش مواطن جزائري اول شيء يتكلم فيه الارض مسقيه بالدم، نحن قدمنا شهداء، نحن حررنا. ماذا تعرف يا اخي الجزائري عن الثوره؟ لا شيء يذكر، وهذه في حد ذاتها كارثه. الغياب لهذا الانغلاق المعرفي الذي مارسته الدوله الجزائريه على المستوى يعني العقليه ديال المواطن، حتى اصبح يتخيل له كانه راه دار من امجد الثروات على وجه الارض، ولو لم يحقق تلك الثوره العالم لن يسير الى الامام. هذه في حد ذاتها كارثه. انت لازمك يا اخي الجزائري تعلم بان جمعه ربي جميع اجناس العالم اجتمعوا لينقذوك، اجتمعوا المغاربه والتونسيون والسعوديون والافغان وحتى الطوارق وحتى الماليين، يا جماعه ربي كامل في العالم كامل تجمعوا لكي يخرجوك من مؤخره الرقب. هذه لازمك تعترف بها بانها قناعه. نزيدك حاجه اخرى، نهار كنت انت كتقول بانني احارب فرنسا، انا لو كان نسقسيك انت كمواطن جزائري، فوقاش بنات فرنسا السكه الحديديه، فوقاش بنات فرنسا معامل ديال تكرير البترول، فوقاش بنات فرنسا البنايات في وهران والجي، فوقاش بنات فرنسا البنيه التحتيه كامله في الجزائر. ايام انت كنت تعتقد انها كانت لك ثوره، دابا بالله عليك انت كنت مخاري مع فرنسا ولا فرنسا كتبني في الجزائر؟ هي الحقيقه برك، هي هذه وحبس. المدن الجزائريه الكبرى كالجي وهران السكك الحديديه الطرق المعامل، ياو في الجزائر فرنسا بنات محطه فضائيه في بشار فين في 58. انت مازال مخاري مع فرنسا في 58، ياو فرنسا كانت تبني ولا كانت مطايفه معاك. لهذا يجب ان تعترف ان من كان يقاتل من هم الجزائريون مع بعضهم البعض. كانوا الزواف والحركه والضاف مطايفين مع الجزائريين الاحرار، وما قتلتم الا بعضكم البعض. وفرنسا كانت خدامه في الجزائر تحسبها ولايه، ولا زالت الى يومنا هذا ولايه فرنسيه 100%، بلا ما تقول لا هذه ولا ذيك. ونهار كان كيجي ديغول الى مستغانم ويجي الوهران والجي كانت تغلق الطرق بكاملها والناس ما تلقاش فين توقف. يا ودي الفيديوهات موجودين على اليوتيوب يا رب العاليه. يا ودوغول ما يلقاش والناس بكثره فيف لا فرانس فيف لا فرانس. يا ما خلاوش هو يقول لهم جو سوي لا. اوكي اشرب ما وخليني نتكلم فيك. تكلمت شوي. جو سوي اورو ديتخ الجيري. يا وين كنت انت؟ وين هما المجاهدين؟ يا وين هو الحزاق ديال الدم والحبس والروينه؟ يا وفيكم القلبه يا البشاره. يا وغادي تجهلوني يا نعمه ربي، تجهلوني ها تجهلوني يا سيدي. Je suis heureux de الرب العالي. allez on passe. يا سيدي جانا طاهر قواد الدابا. انتم قوتوا جا طاهر. جا طاهر قوتوها اقسم بالله قوتوها. اولا دريس انت تكلمتني بالكونت الثاني ونزلتني، حبيت نقول لكم شوف مانيش راح زعما راح انا اللي هبطتك ماشي انت اللي هبطتي. كاع ما كان لا تقولها غير بور كون سوا كلير. اولا لا يا سيدي نمشيو عند واحد اخر. مرحبا طاهر والله لا مرحبا والف مرحبا.
يا سيدي نمشيو عند اخ جزائري اخر. كبسوا بارطاجيو لينا الاخوان، تكبيس والبارطاج. اي واحد كلي كيبحكوا على الشاشه غطلع لك لا ليست بارطاجي كاع لتو الموند. اللي يهمنا هو البارطاج. السلام عليكم. السلام عليكم. الجزائري اللهم حياك الله استاذي الفاضل. مانيش استاذ. عندك شويه الحسه استاذه. راكم في اخر ركبه. راكم في اخر ركب. في اخر ركب. لا اخي، عندكم قد 500 نسنه ولا 600 نسنه وانتم مستعمرين من الاسبان. انا قريت ما كانش دقيقه. انا قريت ونشوف. قريتي روح قرا زيد، مازال قرا راك مازال. يلاه بديت في القرايه. اوكي الوغ نزيدو سيدي. نمشيو. اصبر دقيقه. المهم اونفا لقينا واحد. يا والله ما عنديش سلمى يا صاحبي وشاداني لاكريب. السلام عليكم. هكذا عبيد لابيس. كي راك داير؟ امورك مزيان؟ احوالك؟ الحمد لله. صافي لونطون ما بقيت ظهرت عندنا في التيك توك، راك مخاصم معنا؟ لا خطري فات هبطني. كون قلت شي حاجه ماشي تالي ولا كاش ما سبيتنا؟ لا ما قلت والو. قال لي طلع جباره. غير هبطتك انا هكاك ديريكتومون هبطتك صح؟ هو جباره مش عارف قال لك. قلت له مشي لهنا في اللايف تاع دريس. قلت له في لايف واحد اخر راني انايا متغنى انا وياه. معليش نعتذر لك. نعتذر لك. معليش والله. نريد ان نسالك انت كمواطن جزائري، هل تؤمن بحادثه البغله؟ هاكا قبل ما نروحوا حادثه البغله دريس، راني انا وياك في واحد التحدي وراك عاقل. بما ان التحدي دوكا نخبرك شنو هو التحدي. بما انك دريس انت وشفت انا كثير من المغاربه اللي طلعوا المنصات ومنا انهم يستدلوا شغل عندهم كنز كبير بكتاب ولا مذكرات في الاخضر بورقه. ورفعت بزاف عمرك. انا نستدل بجار كاع. وين راه البروبليم عندي؟ ما عليناش. وانا تحديتك يا دريس وقلت لك ان هذيك مذكرات، بما انك انتم طلعتوا كنز كبير، قلت لك انا تحديتك قلت لك تروح تقرا لنا الفصل في الصفحه 143 للمغاربه. 143 ما يهمنيش انا. اصبر لا اللي يهمك. يا اصبر دقيقه. هذاك مجاهد. اصبر دقيقه. دابا انت تؤمن ولا تنكر ما جاء في سي الاخضر بورقعه والباقيه هذا وعمر كافي وهذو؟ راك تضرب الحائط ولا هل تنكر؟ لا هاي بان فيق كما تقول انت السي دريس، بان فيقك من القلبه. جيت انا قلت لك معليش انا فاني فيقك. يا دقيقه انا سولتك هل تؤمن بتلك الكتب ولا تضربها عرض الحائط؟ نعم نامن بهم صح. ايوا. وانا قلت لك معليش، قلت لك انا مادام انتم جبتوا على هذو مذكراتهم انتم تستدلوا وكنز كبير عندكم. قلت لك هنايا كنز كبير نحن ننقل ما قاله السحريون. راه 1100 واحد. انا قلت لك الا تتجرؤوا ولا انتم تتجرؤوا، الا فيكم واحد يتجرأ انه يتمشى للصفحه 143 ويقرا وكاتب فصل كامل ماشي فقره ولا على المغرب زوج سطور. صح. نطلعوا لك النص ونقراوه لك، ما كاينش مشكل. ماذا بك تطلع لنا النص وتقراه لنا امام 1100؟ اي مرحبا. دابا جاوبنا بعد على السؤال. وبعد نروحوا عند عباس الغرور كيما انت تهدر وما مشى وهذوك. مال عباس الغرور؟ هل تنكر عباس الغرور انت ولا كيفاه؟ بيسقسيك دريس. شو علاقة عباس الغرور بلاكانيا؟ لا خلي لاكانيا في تونس ولا انا دويلي على عباس الغرور. تعرف ولا ما تعرفش؟ يا دقيقة مذكرات المجاهد مسعي تعرفهم ولا ما تعرفش؟ يا وبلاتي انا بعدا نعرف. بعدا انت بعدا فين غادي؟ انت راك تخون سي عباس الغرور دابا ولا كيفاه؟ لا واخا دقيقة. انا قلت العلاقة برك. بلاتي نمشوا معك حبة مادام انت عارف التاريخ وقريت ما شاء الله عليك المذكرات صح؟ لا غير بابا. سي عباس الغرور شكون قتلو؟ لا جاوبنا احنا قدام الناس وتحدانا. انا نخبر فيك دريس باللي انت ما تعرفش. انا نخبر فيك. خليني نعرف بعد التوجه ديالك فين غادي. خليني نعرف التوجه ديالك فين غادي. انا اعطيني عباس بلاتي. صباح روحوا للاولى مذكرات الاخضر بورقعه وبعد نتمشاو حبه. خلي الاخضر بورقعه. انت جبتي عباس طلع عنا كاش واحد يقرا لنا الصفحه 143. جاوبني عباس الغرور شكون قتلو؟ راه شو نجبدها انا خير كاع. خاطش على بالي باللي انت ما تجبدها ما والو، نقعدوا غير نهضروا في الباطل. انت تتفادى الجواب على سؤالي وباغي تطلع لي انا تحور لي الموضوع.
الخضر بورقعه. ازيد كشمان واحد اخر ولا صاي خلاص؟ والله ماني عارف اسكو ها. اي نزيدو نطلعوا كاع الاخوان المغاربه دابا. كاش ما كاينين لي زالجيريا ولا والو؟ كبسوا بارطاجيو لينا يا جماعه الخير. انا جاوبني على سؤالي. حل سيدي اهدر على سي الخضر بورقعه وعلى المغرب وما قاله فينا المغربي وما قاله، ما عنديش مشكله. وين راه البروبليم؟ مي جاوبني على سؤالنا. لست انت من تفرض علينا من نناقش ومتى نناقش. صبروا معنا دقيقة الإخوان، ربي يحفظ. ترى مشى ليا الصوت يا محينك. قال لي تهدر تمشي لواد الحراج تسكت تغرق في خراه. المغاربه داروكم تحريش اصاحبي، والله العظيم داروكم تحريش. هذا بيد لي جزائري هذا. نتمنى نكون مانيش غلط. دابا غادي نبداو غير في السبان. انا سيور معرب انني انا دابا غنتعرضوا غير للسبان. ها سمير جا قال لي ساعه تيك توك. ها مرحبا سمير، مرحبا. سمير المحجوب يدخل ويكومونتي لي انا يا فليله. ساعه تيك توك، ساعه تيك توك. الاخوان المغاربه الله يطول لي عماركم، بلا ما تضمونديو كاز حتى نساليو من نقدروا نلقاو مثلا جوج ولا ثلاثه ديال لي زالجيريان نناقشوا معاهم ونطلعوا كاملين ان شاء الله. اوكي الاخوان المغاربه اللي مصيفط انفيتاسيون يروتيريها، الله يطول لي عماركم. هي باش نعرفوا لي زالجيريان فين كاينين بعدا باش نناقشوا. هاو واحد طلع لينا الناس تاع عنابه عاوتاني. هاي زيد اسيدي، اظن انك تكون توقع غير عبيد عاوتاني ولا شي لعبه. السلام عليكم. واش راك لاباس؟ خير يعطيك خير. ادريس واش راك يا ادريس؟ والله لا في نعمه ربي ولله الحمد. يا ادريس انا سؤال. اسمح لي قبل ما تطرح لي السؤال نقول لك كلمه برك قبل ومن بعد اطرح السؤال. يا ادريس انا طلعت ماشي باش نتناقش، انت راك ماكش تاع مناقشه، راني نشوفك الناس اللي غير قلت لك بانه غادي يطلع بكونت اخر عادي. نهار تكون عندك القدره انك تجاوبني من تما ربي يدير خير. جاوبني على سؤالي، انا جاوبني على سؤالي وحل لاكام. اقسم بالله العلي العظيم نكبرك هكا واحكي على روحك الفصل 350 وبقى تهضر حتى اليوم الدين. اقسم بالله جازما امام الناس كاملين. بيجاوبني على سؤالي، ما تفرضش عليا انت تغيير السؤال. انا حال لايف. هل تصدق حادثه بغله عبان؟ جاوبني عليها ومن بعد خير اسيدي قول لي ها يا دريس انا جاوبتك على كاع الاسئله ديالك. ايا دابا عندي حق الرد، خليني نهضر على روحي. اقسم بالله ما نقاطعك، خذ 15 دقيقه والله ما نقاطعك يا حرام ديني، ما نقاطعك كاع. يلا وين راه البروبليم؟ مي تطلع انت تفرض علينا احنا واش نناقشوا معاك، هذه كاع ما كاش منها. يا سيدي. المهم الاخوان المغاربه نعتذر منكم الى ان ننتهي. عندنا مازال مع الاخوان جوج دقائق
ما كاش، ولا نشوف ولا لقينا ما لقيناش سنفتح الملف الى الاخوان المغاربه. السلام عليكم. سي دريس لاباس؟ كي راك داير؟ مليح والله الحمد لله. مين سقسيك؟ منين في الجزائر؟ من الصنام. منين؟ من الصنام. والصنام هذه تابعه لواش؟ شفت كيفاش انت تعرف البغله تاع ربعه برمضان وما تعرفش الصنام؟ هذه هي المشكله. هذه مشات لي، هذه زمطتيني فيها. واحد كيفاش تدعوا انكم تعرفوا الجزائر وانتم ما تعرفوا حتى شيء؟ كاينه بلاصه في الجزائر يقولوا لها الاصنام. ايوه، ولايه كبيره. اصبر غنطلع لك واحد بغيتك تزمتيه، والله نطلع لك واحد بغيتك تزمتيه في هذه القضيه، باسكو يحرق لي راسي. انا بالجزائر من هنا يحيى عرب 48 ها يا ناس غير ليزان. ها كاين في شلف ما بقاش سميتها الصنام، وما سميتهاش الصنام، سميتها شلف كانت سميتها الصنام، ما بقاش سميتها الصنام. على مالك تعاقل على 1980. هاويه صافي. شوف مون جينيرال هاي يا دريس الحيط خافي ما تعرف حد شيء، غير تبلبل علينا في التيك توك وخلاص. قال لي شلف الراي ما يتلف والجنان ما يخلف والواد ما ينشف، صح؟ قال لك شلف والراي يتلف. اكزاكتلي. تحيه ولاد الناصر. ولاد الناصر. وتحياتي الناس ولاد محمد وكاع عرب شلف كامل. ها فوزي مرحبا، فوزي مرحبا. هو جاونا كاع الناس. اش هو سؤالك يا سي دريس؟ دابا في الجيري. قول لي بعدا، قول لي. رانا ندويو الجزائري على حادثه البغله، راك تامن بها؟ شوف باش نقول لك، انا نعطيك مقاربه على موضوع حادثه البغله. مقاربه انت جواب على سؤال نعم ام لا، راهي فيها مقاربه. اصبر لي فيما قيل بعد الجواب. يا بلاتي يا الجزائري، واش يسموك بعدا؟ واش يسموك؟ يسموني الجزائري. تسميتك تا هي مستعر منها، معليش. يا الجزائري اعطينا اؤمن بالحادثه لا اؤمن بها. يا اصبر اخي، خلي سالتني حنجاوبك. هاي حنجاوبك. هاي روح اسال. يصبر. فيما يخص حادث البغله، انت كمغربي هل تؤمن بما قيل ان الحسن الثالث يعني ابوه الحقيقي هو القنصل الفرنسي؟ لا حول ولا قوه. هذا شوف، هذا حميان. شوف هذا حيوا لي ناس حميان، هما اللي يعرفوا الناس شلون، هما اللي يعرفوا. والله حتى تحيوا لي ناس حميان دروك. حيوا لي حميان، هما اللي يعرفوا الولاد. ماشي شلالفه الله عمرها دار. هذا القليط تاع شلف. لا شلف خاصين بهم حميان اللي يعرفوا له. هادو القليط تاع شلالفه، ماشي شلالفه ناس ملاح، ما نكذبوش. القليط ولاد المراكز يا محينك. ويا السلام عليكم. السلام ورحمه الله. واش راك المتمرد؟ لاباس؟ بخير الحمد لله. واش هو السؤال؟ أستاذ من البليده. البليده. مرحبا. تحياتي ناس. جيت الشريعه. الشريعه تعرف شي الشريعه تعرف شي فيها واحد المناظر مليحه. الله يبارك. كيما افران اطلس البليدي. تفضل. واش هو السؤال؟ السؤال ديالنا، هل تؤمن بحادثه البغله ديال عبان رمضان؟ اوكي. هل تؤمن بان الرجل يحيض؟ لا يبيض. لا يبيض. يا رب والله. شوف الشعب كيما هذا ماشي يحكموا غير شنقريحه. لو كان تجيب له واحد منا. فهمت علاش اللي جا حكمهم؟ واش عرفت علاش ولا ما عرفتش؟ علاش بصح غميتو يا صاحبي. خلاص الشر. شوف راه صيفط لك واحد الفيديو
انا غادي مون جنرال عندي لك غير واحد الدقيقه تسمع معنا واحد اللعيبه. شوف الدوله الجزائريه وثالث اقوى اقتصاد في افريقيا شنو صاري ليه؟ بيجو 404 نواتب الزمنون 500 يعني نتاسف الحاله اللي وصلنا لها. على وقت الماضي كان يدير 900,000 والله لا ضرب من الخيال. ربي يقدر الخير. سيارة بيجو 404 سيري 89 بنواتها تلبس 185 15 من الواحد بالزمنين ونص. خلاصة هذا الفيديو هذا هو أنه في دولة في شمال إفريقيا تعتقد نفسها أنها ثالث أقوى اقتصاد في إفريقيا مازال فيها طوموبيلة 404. الحاجة الثانية سيري 87. الأغرب من ذلك أنه أصبحت خلصة ديال المواطن الجزائري تجيب ليه بنو. خلصة ديال المواطن الجزائري مقدارها بنو، يعني تخدم 4 شهور وتصوم بحال العقرب يلا شري 4 رويدات ديال ماروتي. هذه الجزائر الجديدة. تركب في طوموبيلة 87 ولازمك تخدم 4 شهور بلا ما تعيش بها باش تشري 4 رويدات لي طوموبيل. خويا دريس طلع فاتحه الله يرحم الوالدين. اختنا فاتحه فاتحه واليه ولايه ايطاليا. ما عندي حتى واحد دوموندينا كاس. فاتحه اختي الا بغيتي تطلعي طلبي الله. مرحبا انا كاع العائله ديال لو جينيرال مرحبا بها. واخا غادي نمشيو للفيديو ثاني نزيدو نعلقوا على هذا الفيديو هذا ونسدوا هذا الموضوع ديال الطوموبيلات باش ما نزيدوش. مواطن جزائري في ثالث اقوى اقتصاد افريقيا والشيكور ديال لافريك. واخا عاوتاني طاكس بلاتي نشوفوا الزوالي مسكين او يربط في السلك ويمشي. اخر تكنولوجيا تاع الجزائري ربي يكون في عون الزوالي. سؤال الجزائريه وشنو هو الذنب ديال هذا المواطن الجزائري تيولي يقلب على سلك باش يبرونشي بيه رويده باش يمشي فيها في الجزائر؟ شنو هو الذنب ديالو هذا نورمال؟ غير ليك واحد غادي يزيد لي صوم قال لي اختي وربنا واش بغينا نكفروا ولا ربنا وربكم واحد لا نستطيع ان نخطيه. والله بعدكم ما دير باسيتو بينا. اسمع قول له باسيتو بينا باسيتو بينا. السلام عليكم. يا ودي ما بغيتش نطلع. اهلا استاذه فضيله. ويلي من الناس العزاز اصلا اللي كنتابعهم اصلا في التلفزيون. اسمحي لي انا مع كاع الفاتحه مشات على بالي فاعتذرني. انا نتبعك من قبيله. انا كنتمنى بغيت شي واحد يجاوب على هذا الجواب هذا. انا راه بغيت الله يرحم باك خليونا غير. انا بغيت شي عالم شي مؤرخ راه شي نهار غيطلع لكم عمي تبون غيقول لكم وكذا عافاكم. راه الدودة نوعان. راه هادشي في الحقيقه بزاف هادشي بزاف زعما انا نزيدكم غير فيديو استاذه فاتحه. مرحبا نزيد غير هذا الفيديو من بعد نحبسوا. اسمع. السلام عليكم خاوتي. صبروا يا خويا مرحبا بك. اليوم خونا انا من الجزائر رانا عند خوتنا التوانسه كراج بريجيستون. الله يبارك ما شاء الله الثقه والنصيحه والبري والسومه وكل شيء. خدمه ما شاء الله ينصحوا الثقه. ولا المواطن الجزائري يركب على طوموبيلته ويقطع الحداده باش يشري بنو. ما عرفتش علاش يرخصوا بالشعب. انا نورمالمون انايا والله مانيش فاهم علاه يرخصوا. الا نزيدك واحده اخرى هادي ونحبس. في طريق بومرداسه مون جينيرال الناس راه يتبدل في البنوات عادي وكانهم في موسم.
اخي الشافي راه يعاود سلف نواد. فايت 40 واحد الفوق. قال لك فايت 40 سيد. كاين واحد طرونشي اللي انا خوتي طريق شربك خارج بودواو. مون جينيرال اللي فات هاد البلاصه هادي يحكم لا دروات ويبدل السكون. بودواو هادي قلت لك بودواو عرفتها من الاول. هذه تحيه الغاشي اوتيل يامنا في بودواو في بوبرداس. واه شحال ضحكتي يا صاحبي. اوتيل يامنا. تحياتي اهلا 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 بالاخت العزيزه لاله فاتحه. كبروا لنا استاذه ساعه مبروكه هذه وشرفتنا بالحضور استاذه. شرفتنا. هي النواره ديال التيك توك هي وكارمن صراحه. شوف بعدا خلينا نشيتو شويه بعدا. هيا حلي الله حلي الميكرو حلي ميكروك حلي البوق حلي ميكروك. لا هادي شوف انا والله العظيم الا اخت فتيحه قسما بالله العلي العظيم شهاده لله من المرابح ديالي انا في تيك توك هي هاد السيده. واحد السيده من والله العظيم الا اخت عزيزه وما يمكنش تذكر فتيحه وما تذكرش كارمن. درك المشكله شدينا. ثنائي الفرح والله لا تشوف ثنائي الفرح. طلع عندها تنشط تفرج لها تنشط تكومونتي عليك تنشط. مازال سنا حوايج مالو على العيشوريه وعلى الحبيب وداك الشيء حيت راجل الطاكسي شحال هادي وكيقلب على كارمين غير يصدع عطله. المهم شكرا لكم كاملين وراه منكم نستفيد ومنكم نتعلم. وانا صراحه عافاك لا انا بغيت شي واحد يجاوب على هذا السؤال هذا. واش صعيب لهاد الدرجه السي ادريس؟ واش صعيب لهاد الدرجه؟ انت كتشوف يا اختي ما كاينش احنا قلبناها تقشعب والو ما كاين والو. باش واحد يحيد برك نسقسيك سؤال ساهل. بغينا نعرفوا ديك البغله مسكينه كيفاش دارت تدخلات وسلمات نفسها وبغينا نتعلموا منكم. بغينا نستافدوا من الثوره ديالكم من حشومه والله العظيم ما فيها عيب. الانسان كيحاوركم باحترام باداب باخلاق. جاوبوا واش التحديات. بغيت انا والله انا اليوم بغيت نتعلم. يا ربي يجي شي واحد يجاوب كاستي ادريس. هادشي اللي كنتسنى ما غدياش انا اليوم. والو اختي فاتحه انت كتشوف شوف خوتي الجزائريين اول مره انا ودريس ما غاديش نقول لكم ريتيو البغله. ما تريتيوش البغله. والو ما تريتيوش خذوا راحتكم. انا تهلاو لي غير في البغله الحركيه صاي. دابا شوف مسار الثوره من البغله الحركيه الى اللقلاق الشهيد. الى اللقلاق بلاتي نجبد لك هذيك ديال اللقلاق الشهيد بلاتي. وين كاين ما قال لي. شوف بما قلبتي على اللقلاق الشهيد انا نهار قريت لي غون سولدا دالجي ولقيت عمي عبيقه بان لها شاعله ومشى لسوريا حامي المسيحيين. انا ساليت مع هذاك كنتسمع لكم صافي ساليني صافي دوك لي غرون سولدا دالجي. لي غرون سولدا ملي سي عبد القادر قال ليه مون سلطان نابليون بونابرت انا حطيت السلاح سالينا. تحياتي لكم وانا نخليكم اللي المجال والاخوات. يا ربي يجي شي مؤرخ يجاوبك على هذا السؤال وغنتسنى ما غنتغداش. خليك معنا استاذه مرحبا. والدار دارك وعلى الراس والعين. يشرفنا الحضور ديالك يا استاذ. اسمع بالله رجع طويل القايمه كان في العش نتاعو في ثكنه عسكريه يشوف هذاك العلام بالبلون روج ينزل عليه يقطعوه ويديه العش نتاعو ويلطخوا. الجنود تحينوه واطلقوا عليه الرصاص فكسروا رجله. يحوس في الثكنه. واخبرني احد المعاونين مع الجيش الفرنسي في ذلك الوقت بعد توقيف القتال وكان في الحقيقه مناضلا للثوره مدسوس في صفوف الرصاص. قال لي يا فلان والله انا شاهد بانهم عقدوا مجلسا عسكريا وحكموا عليه بالسجن المؤبد.
وكان لي الحظ أنني صورته. هنا غيكتشف بان ديك الوقيته ما كانش تليفون وغادي يريتي البغله، هو غادي يريتي البغله لان في ديك الوقيته ما كانش تليفون، غادي يستجمع القوى ديالو. كنحييه على القضيه هذه. صورته وهو عايب في وقته يعني بعد مباشره بعد توقيف القتال، وكان مسكين يمشي على رجل وحده. الله حكمناه الله وداويناه الله وارتاح طار العش نتاعو وبدا يعرش علينا من فوق. الله اكبر. هذا الصوره نتاعو موجوده عندي على كل حال، يمكن ان نعطيها لكم فيما بعد. انا صورته بنفسي لان الدار هذيك سكناها احنا مباشره بعد توقيف القتال. لقيته يحوس من داخل قبه البرلمان. قصه الاقلاق شهيد والله مؤثره صراحه، تحس براسك يعني تحزن لهذه القصه هذه وأنت تشاهدها من أكبر غرفة تشريعية في الجزائر. الغرفة اللي من اختصاصها أنها تخرج بقرارات لإنقاذ شعب يعودوا لي حكايات جحا باش يزيد ينوم في العسل. يا بلارج يا طويل القيمة. يا ربك على مهابل. والله ما تليت قادر قسم بالله العلي العظيم غنتسطى انا في هذا اللايف هذا وحق الرب لا غنتسطى. قال لك وانا راني صورته هو يوعى بان في الخمسينات مازال ما كانش تليفون، هو يقول لهم نزيد نبعثها لكم من بعد. اوه ترقتلتني هاد العقريبه صح. مون جينيرال خدينا الدواء البارح وما شربناهش. والله العظيم ما شربتوش. والله ما شربته بالله. كارثه. يا بلارج يا طويل. والله العظيم انا تخيل، انا كنتخيل واحد السيناريو مفزع بالنسبه لي انا. تخيل كون داك لونتوراج اللي حدانا كان خاوي اللي سميتو لاجيري. والله العظيم دعوات مني نموتوا بالقنطه. والله لا نموتوا بالقنطه يا نحينك يا بلارج يا طويل القيمه. فكرني غير بهذيك شوف الجزائر، الثوره في الجزائر والاستقلال والله العظيم الى اختصرها بوتفليقه في واحد الخطاب هو ماشي ديالو، ولكن هذاك اللي قال له الجزائر قريب تستقل. ما سمعتهاش؟ لا قال لك في الكولون، قال لك في ايامات الاستعمار واحد الجزائري مشى عند الكولون، دخل الفيرما تاع الكولون تاع المعمم تاع الفيرما تاع فرنساوي. المهم وقال لك مشى كلا بدا ياكل في سميتو بدا ياكل في العنب، كلا العنب. المهم وتحسر وحاشاكم دار كرشو، وقف عليه الكولون بزويجه كرابيله، قال له غادي ترفد زبلك، غادي ترفدو بيديك، وداكشي اللي داروا هكا. قال له غادي ترفد زبلك وغادي تخرج ترفدو بيديك، وفعلا رفدو بيديه وخرج من الفيرما، وتلاقى جماعه تاع المجاهدين الاحرار، مجاهدين في الثوره. قالوا له مالك؟ قال لهم الكولون تعدى عليا وتيرا فيا وقال لي رفد زبلك بيدك، وراني رفدتو وراني رافدو بيدي. قال له ارفع راسك. هذوك الثوار اش قالوا له؟ ارفع راسك الجزائر قريب تستقل، وحطها وين حبيت. حطها وين حبيت. اخوان جانا هذا الميساج هذا، لا كان شي واحد يشرح لنا ذاك هو الميساج شي كاين سينيال. لا لي فيديو ادريس لي فيديو اللي حطيتي مابقيتيش توري لي فيديو سي فري. اوكي انا ما نزيدش نوريكم غير هذه في ظل الندره ديال لي بنو في الجزائر، اخر ما توصل اليه العقل البشري في الجزائر. ادريس الى ما الله واعره.
بنو بلاندي. ما يزيدش كاع يخسر لك لي بنو كاع. هذا هو الحل الوحيد اللي لقاوه لي زالجيريان على ود لي بنو. دريس خويا راني صيفط لك في الواتساب ديال البارح، صيفط لك واحد الفيديو غير سمعوا ما توريش بلا ما توري، غير الصوت مهم جدا ولكن تري سري هادي باش يفهموا الثوره ديالهم من جات. ولكن راك الاخوه كبسوا على الاقل، كبسوا الاخوه والاخوات كبسوا باش ما يمشيش، باش ما يطيحش اللايف. في النمره الاولى اللي كنا نهضروا فيها. لا ماشي الاولى، البارحه ديال لا صيفطوا لي في 69. انا صيفطوا لي. يلا صيفطوا لي نتسناه. يلا ولكن السي ادريس انا راه عجبني الشخص اللي كان معاك الاول، عجبني بزاف، خدام عندنا بركاك ياك كيدور مواقع التواصل باش يشعل هادشي كيبقى في الدم ديك المساله ديال بركاك. انا مع الاسف واحد يقول تفضل انا قلت لك انا عجبني حيت جا عندك باغي برقد مغربي ومغربي قال فيك مغربي وكيدور حتى غير كيدير لك ديال ودود نوعان، كيمشي ويجي ودود نوعان زعما عجبني. اختي فتيحه، هو الشكيمه عندهم داخله في اطار الشرعيه التوريه، احد المبادئ الرئيسيه في الشرعيه التوريه. راه من بعد جات في النطاق ديال السؤال ديال السي دريس، راه جات في النطاق ديال السؤال ديالو عطاها لهم باش يعطيه جواب تاريخي، قال ليه شرح لي علاش ما كانش الفرق ما بين المقاومه والثوره، والاخر ملي حصل جا في ديك ديال تشكيل هذا هو الجميل. والله بعض المرات تحير يا صاحبي. صايب مشات هذه سي بون. راه صيفطوا لك ادريس. سمعوا والله هذا اللي تري سيريو ويلي من عبد الحميد مهري. عبد الحميد مهري احد الشخصيات الكبيره التي احترمها انا في التاريخ الجزائري. سي عبد الحميد يبقى شخصيه كبيره صحيح. وعنده واحد المقوله رائعه، قال لهم نحن في زمن الرداء وللرداءة اهلها. اختصر لهم كل شيء. سمع لهم الفيديو، سمعوا اولاد المركز. كل شيء ارسل لي احد الاخوان الذي كنت على صله بهم في تونس، واخص بالذكر الاخ طاهر قيرة اللي ناظر في حزب الشعب وناظر في الدستور، بإشارة بيننا الضابطين المذكورين وهم الهاشمي الطود وحمادي الريفي، جاءوا على أساس أنني أربط لهم صلة بقيادة الحزب، وخاصة بالأخ أحمد مزغنة رحمه الله لبحث قضية توحيد الكفاح المسلح في المغرب العربي. وقلت لهم ممكن ترون أحمد مزغنة، لكن أردتم تنظيم الكفاح المسلح فهناك من هو أكثر استعداد. وكنت أعني ما أقول، وربطت الاتصال بينهم وبين الأخ بوضياف لأن اللجنة كانت قائمة في الواقع. والحديث مع الأخوين المذكورين جرى على أساس أنهم يروحوا المغرب ويرتبوا الأوضاع هناك، ثم يعودون إلينا بنتيجة عملهم ويعودون إلى المشرق. بعد رحلتهم إلى المغرب رجعوا ليقولوا أنه من الممكن حسب تقديرهم أن تنطلق المعركة في خريف 53. الهاشمي الطود غير باش هادو اللي التقى بهم في تونس هما مغاربه. الهاشمي الطود وحمادي الريفي. وحمادي الريفي هو أول من أطلق الرصاص والذي درب الجيش في الأوراس، كان رفيقهم الثالث اللي هو رفيق ديال حمادي الريفي والهاشمي الطود حدو أقشيش. يعني أن قرار الثورة اتخذ في المغرب،
اتخذه محمد بوضياف من المغرب. سمعتوها ولا ما سمعتوهاش الحركه؟ وهذا باش نزيدوها. هذه مصيبه كحله، هذه مصيبه كحله، هذه كارثه كارثه. نزيدوا نطلعوا الاخوان ولا بلاش؟ لا طلع. المهم نتمنى الاخوان يطلعوا، راني غنحاول نقي بعض الاشخاص ما يطيحوش باش معنا الاخت فاتحه على السؤال. انا راه تستنى فاتحه، راه تستنى السؤال، راه تستنى الجواب. والله الا مساله نستافدوا منها، لان انا شخصيا كنت عارفه شي حوايج عارفاهم، راه كنت كنكتب بالطنز، ولكن انا زعما تمنيت شي واحد يجاوب بكل صراحه. ما فيها والو، نعرفوا باش ما نهينوش ما نقصوش من شي حد، ما فيها حتى عيب. مساله تاريخيه، والتاريخ راه ما يمكنش تزورو ولا تدخل فيه شي حاجه غريبه. السلام عليكم رشيد، كي راك داير؟ لاباس؟ رشيد كون رشيد، راه كون اسم على مسمى. الله يحفظك. هذا بشويه هدي ريتي البغله. لاباس ادريس؟ واش راك؟ كلشي مليح؟ او رشيد؟ لا الحمد لله. لا انا كنت انا تصلي اسمح لي ادريس باه نعرف بروحي. انا انسان